من منطقة ابو ذهب، قضاء المشخاب. يعني هاي جاي تشوفون من السقوط من 2003 لحد هسه سنة 2021. عم علاوي انت شو تريد؟ بس جسر تعبر عليه؟ يعني بس تريد تعبر تروح لمدرستك؟ كل شيء ما تريد من هاي الحكومة.